أصدقائي وحبايبي في كل مكان، طلبة وطالبات الصف الثالث الثانوي تجريبي ولغات مهندسين المستقبل. أهلا بيكم في حلقة جديدة من حلقات الفاينل ريفيجن وفرع الكالكولس. النهاردة إن شاء الله بنكمل مراجعتنا وبنحل الجنرال اكسرسايز بتاع يونت 2. يلا جهز حالك أدواتك ويلا بينا نبدأ على طول. أول مجموعة من الأسئلة هي choose the correct answer. Number 1. The curve of the function f where f of x equals e power x minus 3 plus 2 is the same curve of g of x equals e power x. By translation, أي function f of x لما تبقى e power x واجي عايز أعمل لها جراف برسمها كده هوت وبتقطع الواي axis عند point 0, 1. خد بالك من حاجة بقى. f of x لو هي equals e power x plus b وهنا plus c فالترانسليشن اللي بيحصل او الموفمنت اللي هتحصل هي نيجاتيف b كوما c. فالمسألة عندي هو بيقول لي ان f of x عبارة عن e power x minus 3 plus 2 يبقى اتحركت قد ايه؟ اتحركت 3 units على الاكس اكسس و2 units على الواي اكسس. نيجاتيف b يعني عكس اشارة دوت، فده نيجاتيف 3 فبقت 3 وهنا هنزل السي زي ما هي تبقى 3 و2. يبقى اقدر اقول ان الفانكشن f of x هي نفسها الفانكشن g of x by translation 3, 2 او نختار مع بعض letter D. نشوف اللي بعدها. نمبر 2 سؤال جميل ولذيذ خالص بيقول لي if f dash x equals x f of x and f of 3 equals negative 5 then f double dash 3 equals what؟ تاني هو بادي منين او هو قايل ايه؟ قايل لي f dash x equals x f of x. حد هنا تمام؟ هو بيتكلم على f double dash. يبقى تعالى نجيب الديريفاتيف للبوث سايد with respect to x. يبقى دي f dash لما اعملها ديريفاتيف بقت f double dash x equals دول اتنين تايمز بعض يبقى ديريفاتيف الاولى اللي هو 1 تايمز الثاني f of x بلس ديريفاتيف السكند اللي هي هتبقى f dash x تايمز الاولى اللي هي x. هو بيسأل على f double dash 3 يعني اشيل كل x واحط 3. هنا دي ال1 زي ما هي وهنا هوت f of 3 بنيجاتيف 5 بلس f dash x دي عبارة عن الاكس اللي هي ب 3 وال f of x اللي هي بنيجاتيف 5 تايمز 3. 1 باي نيجاتيف 5 بنيجاتيف 5 3 باي نيجاتيف 5 باي 3 بنيجاتيف 45. نيجاتيف 5 ونيجاتيف 45 equals نيجاتيف 50. نختار مين؟ نختار letter A. برضو بسيط. نشوف اللي بعدها. Number 3 بيقول the integration of ln x power 2 over ln x dx equals what؟ ايه رأيك لو انا كتبت الانتجريشن ده بالشكل دوت؟ ادي الانتجريشن هنزل ال 2 ln x over ln x dx. ايه اللي هيحصل دلوقتي؟ برافو اللن طارت مع اللن فبقت انتجريشن 2 dx. طب دي عبارة عن ايه؟ عبارة عن 2x plus c اللي هي هنختار مع بعض letter c. اللي بعدها the integration of 1 over x ln x power 3 dx equals what؟ بص كده برضو معايا هعمل divided x لبوث numerator and denominator فبقت integration. هعمل فوق divided x فبقت 1 over x. هنزل الباور اهو 3x ln x over x. طبعا كل الكلام ده ماله dx. ايه اللي حصل؟ الاكس دي طارت مع الاكس دي. بقى المنظر ايه دلوقتي؟ بقت integration 1 over x over 3 ln x dx. قبل ما اكمل عايز افكرك برول مهم. افتكر معايا كده هوت لو انا كان عندي integration ل f dash x over f of x dx كنا بنقول على طول دي equals what؟ كنا بنقول دي equals ln absolute f of x plus c. بص على مسألتنا كده هوت ادي ده مين؟ ده ال f dash x الديريفاتيف بتاع ln x وهنا ال f of x وال3 دي كده كده ممكن نطلعها بره اهي 1 over 3. ها يبقى ln absolute ln x plus c. يبقى نختار مين؟ نختار letter D. تعال نشوف اللي بعدها.
الأسئلة اللي بعد كده بيقول لي find the solution set of the following equations. number 5 بيقول لي log x minus 3 equals 2. solution set يعني عايز ال value of x. قبل ما ابتدي احل ديت انا عايزك تفتكر معايا حاجة مهمة جدا. لو انا عندي log a for base b equals c كنا بنقول ايه؟ كنا بنقول log number for البيز equals الباور، يعني ده البيز وده الباور، يعني اقدر احول دوت اقول له كده ان b power c equals a. log number for البيز equal الباور، ده البيز وده الباور. نرجع بقى لسؤالنا. هنا log x minus 3 البيز مش مكتوب، يعني دوت البيز هنا كام؟ البيز هنا 10 وهنا مين؟ ده الباور، يعني عايز يقول لك ان 10 باور 2 equals x minus 3. يعني x minus 3 يا باشمهندس equals 100. ودي ال 3 الناحية التانية بالبلس يبقى ال x equals 103. يبقى السولوشن set equals 103 between braces. اللي بعدها نفس القصة log النمبر for البيز equal الباور، يعني اقدر اقول له ان x plus 7 ده البيز وده الباور، يعني equals 2 power 5. يعني therefore x plus 7 equals 2 power 5 equals 32. 7 بالبلس تروح بالماينس يبقى x equals 32 minus 7 يعني ال x ب 25 يبقى السولوشن set equals 25. أسئلة لايت وسريعة خالص ما فيهاش أي مشاكل خالص. اللي بعدها نمبر 7 بيقول لي e power 5x plus 1 equals 20. برضو عايزين السولوشن set، عايزين قيمة x. في النوع ده من المسائل بنحله ازاي؟ فاكر؟ برافو، هاخد لن للطرفين يبقى لن e power 5x plus 1 equals لن 20. ننزل مين؟ انزل الباور قدام يبقى 5x plus 1 times ln e equals ln 20. Since ان ln e equals 1 يبقى therefore 5x plus 1 equals ln 20. يبقى 5x equals ln 20 minus 1. مشيت البوزيتيف 1 دوت الناحية التانية بعكس الإشارة. يبقى ال x equals ln 20 minus 1 over 5. يلا فين الكالكوليتر بتاعتك؟ احسبها قبلي، يلا تطلع كام؟ برافو عليك. approximately equals 0.399. يبقى therefore solution set equals 0.399. اللي بعدها number 8 ln 4 power 2x minus 1 equals ln 50. هنعمل ايه؟ هنزل الباور ده قدام يبقى 2x minus 1 between bracket ln 4 equals ln 50. distribute يبقى 2x ln 4 minus ln 4 equals ln 50. انت مركز معايا؟ انا عايز اخلي الاكس لوحدها يبقى همشي دي الناحيه الثانيه يبقى 2x ln 4 equals ln 50 plus ln 4. لسه عايز الاكس دي لوحدها يبقى محتاج امشي 2 ln 4 يبقى therefore الاكس equals fraction ln 50 plus ln 4 over 2 ln 4. وكمل بالكالكوليتر يا باشمهندس. approximately equals 1.911. يبقى السولوشن set equals 1.911. اللي بعده number 9 ln e power x equal 2 ln 3. برضه هننزل الباور قدام يبقى x ln e equals 2 ln 3. لسه قايلين ال ln e ب 1 يبقى x times 1 ب x equals 2 ln 3. يلا بالكالكوليتر approximately equals 2.197. يبقى the solution set equals 2.197. اللي بعده number 10 7 power x equals 25. احلها ازاي؟ اخد لن للطرفين يبقى لن 7 power x equals لن 25. انزل الباور يبقى x لن 7 equals لن 25. عايز x لوحدها امشي يا لن 7. حاضر يا مستر. تروح بالايه؟ بالديفايدد يبقى لن 25 over لن 7 واروح مكمل بالكالكوليت هتطلع 1.654. وما انساش اكتب السولوشن سيت بتاعك
اللي هو 1.654. حاجات جميلة وسهلة وبتخلص بسرعة، ما فيهاش أي مشكلة في أي حاجة خالص. شوف اللي بعدها. Find each of the following limits. Number 11. Limit 1 plus 2 over n all to the power 3n when n tends to infinity. كنا بنعمل إيه في المسائل بتاعت الليميتس ديت؟ أول حاجة هقول له كده let ال 2 over n equals z، فبالتالي ال n equals 2 over z. طيب هو بيقول لي إن ال n tends to infinity، يبقى على طول therefore ال z tends to برافو 0. نكتب بقى المسألة تاني. يلا limit 1 plus بدل ال 2 over n ديت أروح حاطط ال z كلها power 3، أشيل ال n وأحط إيه 2 over z، وال z tends to 0. يلا نظبطها. يبقى limit 1 plus z all to power 6 over z when z tends to إيه to 0. مش المنظر دوت ممكن أكتبه بالشكل دوت؟ بص كده معايا limit 1 plus z power 1 over z all to the power ايه 6 when z tends to كام to 0. طيب ده كده بكام؟ الجزء ده كده بكام؟ ب e، واروح حاطط الباور ايه الباور 6، يبقى الانسر e باور 6. طيب افرض يا مستر السؤال ده جالي مالتيبل تشويس وانا مش عايز اعمل كل الستبس ديت، هل في قانون اعرف اطلع بيه الفاينل انسر على طول؟ بص معايا كده. لو لقيت limit 1 plus اي رقم over اي رقم times x all to the power ax، يعني رقم معمول times x سواء plus أو minus رقم تاني، هتبقى دايما الانسر e power الكوفيشنت of x اللي فوق over الكوفيشنت of x اللي تحت times النيومينيتور اللي فوق الفراكشن. تاني لما الاقي المنظر دوت فالإجابة هتبقى e power ايه a times d اللي فوق مع اللي فوق over مين over c. بص كده معايا اهو، ادي 1 الدي هنا ب 2، الكوفيشنت اللي قصاد ال n هنا ب 1 وهنا 3n. قلنا هنعمل ايه؟ هنقول ان ده equal e اللي فوق تايمز اللي فوق over كوفيشنت اللي تحت 2 by 3 over 1. 2 by 3 ب 6 over 1 بكام؟ ب 6 برضه. يبقى ده الفاينل انسر. امتى اعمل ده على طول؟ لما يبقى السؤال مالتيبل تشويس. اللي بعده Number 12 بيقول لي limit n over n plus 1 all to the power n when n tends to infinity. صلحوا دي عندكم في الكتاب، دي المفروض تبقى n tends to infinity. طبعا مش هعرف اعمل term divided expression، فمحتاج اشقلب دي. فشقلبها ازاي؟ بص كده معايا. limit n plus 1 over n وادي ال n tends to infinity. حلو كده؟ لما احنا شقلبنا اروح مغير اشارة الباور، بقت باور نيجاتيف ايه؟ باور نيجاتيف n equals ادي الليمت n divided n 1 1 over n 1 over n power negative n، وهنا ال n tends to ايه to infinity. اكتبها بالمنظر اللي انا عارفه. ادي limit 1 plus 1 over n power n all to the power negative 1 وهنا ال ends to ايه to infinity equals هنا e واروح حاطط الباور نيجاتيف ايه 1، يبقى الاجابه e باور نيجاتيف 1. تعال نشوف الطريقه الثانيه، نرجع للقانون لو هي مالتيبل تشويس. اللي فوق في اللي فوق divided اللي تحت. يلا 1 times negative 1 over 1. من اول ما جبت هنا فبقت دي e 1 by negative 1 بنيجاتيف 1 over 1 بنيجاتيف 1. برضه دوت لو جالك ايه مالتيبل تشويس، لكن الخطوه الاولانيه كده كده لازم كنا هنعملها. شوف اللي بعدها. Number 13 بيقول لي limit 2x minus 1 over 2x plus 1 all to the power 2x when x tends to infinity. تعال نتفق كده احنا مش هنعرف نعمل expression over expression، مش هنخش في متاهة اللونج ديفيجن، وفي نفس الوقت يعني ده مش term over expression ولا expression over term، ده expression over expression. طيب محتاجين نظبط ده شوية. نعمل ايه؟ بص كده معايا. limit عشان اعرف اعمل divided لازم اللي يبقى اللي فوق شبه اللي تحت، فيبقى انا هخلي دي 2x plus 1. اشمعنى؟ ليه عملتها كده؟ عشان تبقى شبه ال 2x plus 1. بس انت غيرت المسألة خلاص. ال plus 1 اللي انا حطيتها احط minus 1، والمسألة اصلا كان فيها minus 1 او حاطط minus 1 كمان. كل الكلام ده power 2x والx tends to infinity. متابع معايا؟ يبقى ال1 اللي انا زودته نقصته تاني، يبقى كده انا ما غيرتش المسألة. عملت ليه كده؟ عشان اقدر اعمل divide. فكده المسألة بقت limit، ركز معايا، 2x plus 1 minus 1 و minus 1 minus 2 over 2x plus 1. كل الكلام ده power 2x والx tends to infinity. دلوقتي اعمل simplify. ادي الليمت 2x plus 1 over 2x plus 1 ب 1
minus 2 divided 2x plus 1 مش هعرف اعمل منها حاجة اهي، يبقى minus وادي 2 وادي 2x plus 1 power 2x والاكس tends to ايه؟ to infinity. لو هي جات لك multiple choice هتعمل النيجاتيف 2 times 2 over 2 هتطلع على طول نيجاتيف 2 times 2 بنيجاتيف 4 نيجاتيف 4 divided 2 بنيجاتيف 2 فالإجابة هتبقى e power نيجاتيف 2 ده لو هي multiple choice. طب لا يا مستر ما كانتش جاية multiple choice نعمل ايه؟ خلاص أجل الإجابة دلوقتي تعال نعمل الخطوات. ها أقول له let 2x plus 1 equals y يبقى therefore 2x equals y minus 1 لما x tends to infinity برضو ساعتها y هيبقى tends to infinity يبقى ادي limit 1 minus ادي 2x plus 1 اتفقنا ان هي تبقى y وال 2x بقت power y minus 1 وبدل x tends to infinity هنقول ان y هي اللي tends to ايه؟ to infinity equals هبتدي اقسمها ادي limit 1 بدل minus دي هخليها plus واخلي الماينس دي فوق minus 2 over y power y اهي زي ما انت شايفها والy هنا tends to infinity times limit 1 plus negative 2 over y power negative 1 وبرضه هنا y tends to infinity equals المنظر ده يديني برافو e power negative 2 times أي حاجة over infinity بزيرو 1 plus 0 1 1 باور أي حاجة 1 يبقى الإجابة كلها في الآخر e power negative 2. حبيت تعملها كده حبيت تكملها بالستبس أنت حر المسألة مسألتك اعمل بالطريقة اللي تحبها. تعال نشوف 14 عايز الفيرست ديريفاتيف لما تكون ال y equal 7e power x minus 3 يبقى عايزين نجيب dy by dx equals الديريفاتيف بتاع 7e power x ادي 7 والديريفاتيف بتاع e power x هي نفسها e power x الديريفاتيف بتاع اي كونستانت بزيرو خلص. اللي بعدها 15 بتقول y equals e power 3x power 2 plus 1 برضو هنا dy by dx اجيب ديريفاتيف الباور 3 by 2 6 انقص من باور 1 بقت x يبقى 6x وهنا الاي تنزل زي ما هي 3x power 2 plus 1 يلا على 16 y equals x power 2 ادي الفيرست times e power negative 3 يلا نجيب dy by dx equals derivative الأولى 2x times الثانية e power negative 3 plus derivative الثانية e power negative 3 اوعى تقع في المقلب اوعى تقول لي نزل النيجاتيف 3 ده غلط مفيش x اصلا دي كلها كونستانت يعني الديريفاتيف بتاعها 0 times x power 2 ده طار فبقت 2x e power negative 3 ممكن في الاول خالص لو انت خدت بالك ان الاي باور نيجاتيف 3 دي كونستانت كنت على طول عملت 2x ونزلت الاي باور نيجاتيف 3. شوف اللي بعدها y equals ln x power 2 plus 3 يبقى dy by dx equals derivative اللي جوه x power 2 يبقى 2x ال 3 كونستانت بزيرو وده ينزل زي ما هو over x power 2 plus 3. number 18 y equals x ln x power 2 ممكن قبل ما احلها بس ابسطها على نفسي واخليها كده 2x ln x. انت عملت ايه يا مستر؟ نزلت الباور دوت نزلته قدام. يلا dy by dx عندي هنا دول اتنين فانكشن ادي واحده وادي التانية. يلا ديريفاتيف الاولى 2 تايمز التانية ln x بلس ديريفاتيف التانية 1 over x تايمز الاولى اللي هي تبقى ايه 2x. ظبط دنيتك شويه dy by dx هنا دي ما فيهاش simplify يبقى 2 ln x زي ما هي هنا الاكس هتطير مع الاكس يبقى 1 by 2 ب2. حابب تسيبها كده خير وبركه حابب تظبطها اكتر من كده او كانت multiple choice وما لقيتش الاجابه ديت يبقى اكيد هو يرجع ال 2 دي تاني فوق يعني ممكن تكتب dy by dx ln x power 2 plus 2 دي صح ودي صح. اللي بعدها 19 بتقول y equals e power x ln x power 2 plus 1 برضو ديت عبارة عن two functions يبقى dy by dx derivative الأولى اللي هي e power x times التانية تنزل زي ما هي x power 2 plus 1 plus derivative التانية اهي 2x over x power 2 plus 1 بجيب derivative اللي جوه البراكت over البراكت نفسه times e power x ممكن احط e power x هنا. حابب تسيبها كده خير وبركة حابب تاخد ال e power x common factor تعال نشوف لما ناخد ال e power x common factor ايه المنظر هيكون. ادي e power x افتح براكت كبير
ln x power 2 plus 1 between bracket plus 2x over x power 2 plus 1. برضو ده صح وده صح اللي يعجب. يلا نمبر 20. دي هنا quotient y equals e power x over e power x plus 1. يبقى dy by dx equals الدينومينيتور باور 2 يبقى e power x plus 1 all power 2. نطلع الدينومينيتور e power x plus 1 between bracket times النيومينيتور اللي هي e power x دايما في النص minus derivative الدينومينيتور e power x times النيومينيتور e power x. تعالى كده نظبط فوق شوية يبقى dy by dx equals نعمل distribute فوق e power x times e power x equals e power 2x. ساعة التايمز بنعمل بلس للباورز فعشان كده قلنا e power x و e power x عملنا ال e و x plus x ب 2x plus 1 times e power x ب e power x minus e power x times e power x هنعمل بلس للباورز يبقى e power 2x برضه وتحت زي ما هو e power x plus 1 all to the power 2. طير البوزيتيف مع النيجاتيف يبقى أبسط صورة لحد دلوقتي dy by dx equals e power x over e power x plus 1 all to the power 2. ينفع اشطب ده مع ده على الله؟ ما ينفعش خالص عشان في بلس وفي باور. هي كده ده أبسط صورة. يلا جاري على اللي بعدها. 21 بيقول y equals x power 2 ln e power x. أول حاجة هروح منزل ال x دي قدام فبقت y احنا لسه في y x power 2 لما ال x دي تنزل لها بقت x power 3 ln e انت حافظها ب 1 فبقت x power 3 times 1 اهو بلاش كده اهي خليها في براكت احسن يبقى ال y equals x power 3. يلا dy by dx ها 3x power 2 لذيذة خالص. يلا اللي بعده y equals 1 over x ln e power x برضه انزل الباور فبقت y equals لما انزل الباور تبقى x over x ln e x over x ب 1 ولن e ب 1 فبقت معنى كده ان ال y equals كام 1 يبقى therefore dy by dx equals برافو 0 constant يبقى derivative 0. اللي بعد كده بقى عايز السكند derivative وبيقول لي ان x equal e power 2n و y equals e power 3n. طيب يبقى انا دلوقتي اللي انا عارف اجيبه اقدر اجيب dx by dn يبقى اجيب derivative الباور يبقى 2 وانزل الفانكشن يبقى e power 2n زي ما هي كم dy by dn ها نزل الباور 3 e power 3n بجيب derivative الباور بعد كده بنزل الفانكشن. طيب يبقى dy by dx equals dy by dn divided dx by dn يعني 3 e power 3n over 2 e power 2n equals ادي 3 over 2 ساعة الديفايدد نعمل ماينس للباورز 3n minus 2n ب 1n يعني e power n على طول. ده مين؟ ده الفيرست ديريفاتيف. تعال نجيب السكند ديريفاتيف. هقول له كده d2y dx2 equals ادي 3 over 2 الاي باور n هي اي باور n والناس تسكت وتسيبها على كده وتخش على اللي بعدها. طبعا ننقص ليه؟ لان هنا الفاريبل n وانا بجيب ديريفاتيف with respect to مين؟ to x يبقى لازم اقول له dn over dx. طيب ادي 3 over 2 وادي الاي باور n اجيب دي منين؟ بص كده معايا انا عندي الدي x over dn انا عايز الدي n over dx شقلب يبقى times 1 over 2 e power 2n. يلا بقى على مهلك ال 3 في النيومينيتور وال 2 باي 2 في الدينومينيتور 2 باي 2 4 فوق e power n وتحت e power 2n ساعة الديفايدد نعمل ماينس للباورز فتبقى e power negative n. مش عاجبك المنظر دوت وعايز الباور يبقى بالبوزيتيف نزل دي تحت خليها كده 3 over 4 e power n. المنظر ده صح والمنظر ده صح برضه. شوف اللي بعدها. يلا زي المسألة اللي فاتت أول حاجة أجيب إيه؟ dx by dn أنزل الباور 3 أنقص منه 1 يبقى n باور 2 وأروح أجيب dy by dn ماليش دعوة بالفور الديريفاتيف بتاع ln n 1 over n يعني equals 4 over n. عايزين dy by dx اللي هي equals dy by dn divided dx by dn يعني equals dy by dn
ب 4 over n divided 3 n power 2 أو أقدر أكتبها بالشكل دوت 4 over n times 1 over 3 n power 2 equals 4 over 3 n power 3. عشان ما تخشش في متاهة الديفيجن والكوشنت والكلام دوت اكتبها أحسن، ارفع ال n دي فوق. يبقى ال first derivative dy by dx equals 4 over 3 n هنرفع فوق يبقى power negative 3. يلا نجيب السكند derivative يبقى d2y dx2 equals 4 over 3 نزل الباور negative 3 هنقص منه 1 يبقى n باور نيجاتيف 4. ولسه يا مستر ما خلصتش عشان هنا الفاريبل n لازم تكتب dn by dx. طير 3 دي مع ال 3 ديت فبقت نيجاتيف 4 n باور نيجاتيف 4. هشيل بقى ال dn by dx واحط المالتيبيكاتيف انفرس بتاع دوت اللي هو 1 over 3 n باور 2 equals نيجاتيف 4 over 3 اللي هي ال 4 دي وال 3 ديت دي n باور نيجاتيف 4 وتحت n باور 2 ساعة الديفايدد نعمل ماينس يبقى ماينس 4 ماينس 2 تديك ماينس 6. يبقى الفاينل انسر نيجاتيف 4 اوفر 3 n باور نيجاتيف 6. ده كده السكند ديريفيتيف. حابب برضو ما تخليش الباور بالنيجاتيف وتحطها تحت يبقى نيجاتيف 4 اوفر 3 n باور 6 تحت كده وتبقى الدنيا كده حلوة خالص. شوف اللي بعدها. المرة دي عايز يجيب الثيرد ديريفيتيف لو y equals ln x. تعالى الأول نجيب الفيرست إيه؟ derivative اللي هو dy by dx equals 1 over x أو x power negative 1. نجيب السكند derivative d2y dx2 equals أنزل الباور وأروح منقص منه 1 يبقى x power negative 2. تعالى نجيب الثيرد derivative يبقى d3y dx3 انزل الباور نيجاتيف 1 تايمز نيجاتيف 2 ب 2 انقص 1 اكس باور نيجاتيف 3. حابب ما تخليش الباور بالنيجاتيف فبقت 2 اوفر اكس باور 3. اللي بعدها برضه الثيرد ديريفاتيف ل y equals x باور 3 plus e باور 2 x. نجيب الفيرست ديريفاتيف dy by dx x باور 3 بقت 3 x باور 2 plus e باور 2 x يبقى 2 اللي هو الديريفاتيف بتاع اللي فوق e باور 2x. يلا second derivative d2y dx2 3 by 2 6x plus 2 by 2 4 e power 2x. third derivative يبقى d3y dx3 6 plus 4 by 2 8 e power 2x. اللي بعدها third derivative ل y equals x times log x. المرة دي دول times يبقى dy by dx equals derivative الأول 1 times السكند اللي هي log x plus derivative السكند ايه الديريفاتيف بتاع log x؟ برافو 1 over x ln 10 times الفيرست x. طبعا الاكس دي هتطير مع الاكس ديت يبقى dy by dx لحد دلوقتي equals log x plus 1 over ln 10. الكلام ده equals ايه؟ اللوج x زي ما هي وال1 ln 10 equals برافو log e. تعال نجيب السكند ديريفاتيف يبقى d2y dx2 الديريفاتيف بتاع log x 1 over x ln 10. الديريفاتيف بتاع log e ده constant الديريفاتيف بتاعه بكام؟ بزيرو يعني 1 over x ln 10. تعال نجيب بقى الثيرد ديريفاتيف يبقى d3y dx3 equals ركز معايا اللي تحت باور 2 اهو x ln 10 all to the power 2 واروح مطلعه فوق x ln 10 تايمز الديريفاتيف بتاع ال1 اللي هو 0 يبقى ده كله ده طار ماينس ال1 في الديريفاتيف اللي تحت. ايه الديريفاتيف بتاع اللي تحت؟ برافو الاكس الديريفاتيف بتاعتها 1 ln 10 يعني على طول ln 10. يعني اقدر اقول ان الكلام دوت عبارة عن نيجاتيف ln 10 وأوزع الباور تحت x باور 2 ln 10 باور 2 ln 10 باور 2. تيجي نمشي ln 10 مع واحدة من اللي تحت دول يبقى الثيرد ديريفاتيف بقى عبارة عن إيه؟ بقى عبارة عن نيجاتيف 1 over x باور 2 ln 10. جميلة وسهلة وما فيهاش أي مشاكل. شوف اللي بعدها. في 28 بيقول if e power xy equals x power 2 plus y
prove that xe power xy minus 1 times y dash equals 2x minus y times exy. المفروض ان ده given والمفروض ان انا عايز اوصل للاثبات دوت، يبقى انا لازم استخدم الجيفن دوت وابتدي منه. طيب واضح هنا كمان ان في first derivative، يبقى تعالى نعمل للleft hand side والright hand side نجيب الفيرست derivative with respect to مين؟ to x. e power xy هنا دي عبارة عن exy times، تعالى نجيب بقى derivative اللي فوق، derivative الأولى times الثانية plus derivative الثانية اللي هي dy by dx times الأولى equals derivative ال x power 2 2x plus y الديريفاتيف بتاعتها dy by dx. تعال نظبط، يبقى e power xy times y هنا مكتوبة فوق y داش، فيبقى أنا هنا أخليها دي كمان y داش، يبقى plus x y داش equals 2x plus y داش. تعال نوزع عشان أقدر آخد ال y داش في ناحية مع بعضها زي ما موجود فين في الإثبات هنا، يبقى y e x y plus x y داش e x y equals 2x plus y داش. تعال ندخل ال y داش دي شمال ونطلع ال y e x y ديت يمين، يبقى ادي x y داش e x y، هدخل y داش بالنيجاتيف يبقى نيجاتيف y داش equals 2x minus y e power xy. هاخد ال y داش common، هيتفضل لي x e x y minus ال 1، خدت هنا ال y داش common equals 2x minus y e power xy، وهو دوت required to prove. يبقى أنا مشيت مع الجيفن واحدة واحدة، لقيت نفسي وصلت للي هو عايزه بدون أي تعب. نشوف اللي بعدها. برضو 29 معايا given بيقول لي if x power 2y equals ab ln x prove that x power 2y double dash plus 5xy dash plus 4y equals 0. برضو تعالى نبدأ إن احنا نجيب ال first derivative with respect to x للليفت والرايت hand sides. طيب دي x power 2y دول times، يبقى derivative الأولى 2x times الثانية y plus derivative الثانية اللي هي y dash x power 2 equals ab ln x الديريفاتيف بتاعتها ال ab دول constant وال ln x 1 على x يعني كلها كده over x. تعالى نمسك المسألة دي نعملها times x كده عشان ما يبقاش فيها ايه fraction، يبقى 2x power 2y plus y dash x power 3 equals ab. المطلوب اللي انا عايز اوصل له في second derivative، يبقى اعمل derivative مرة كمان with respect to مين؟ 2x. هعتبر 2x power 2 دي الفيرست والy دي السكند، يبقى derivative الأولى يبقى 4x times الثاني plus derivative الy هتبقى y dash times الأولى اللي هي 2x power 2 plus derivative الأولى y double dash x power 3 plus derivative الثانية 3x power 2 y dash. ال AB constant الديريفاتيف بتاعتها 0. المفروض ان انت تكون خدت بالك ان ديت 2x power 2y dash ودي 3x power 2y dash، يعني اقدر المهم مع بعض، يعني اقدر اقول دي 4xy وهنا 2 plus 3 يبقى 5x power 2y dash وهنا هوت plus x power 3y double dash equals 0. طب ارمي بقى عينك على اللي فوق، هنا 4xy لكن هنا 4y، هنا 5x power 2y dash لكن هنا 5xy dash، هنا x power 3 لكن هنا x power 2. طب ما تيجي نعمل divided x، فبقت 4y plus 5، احنا عملنا divided x يبقى xy dash plus هنعمل divided x فتبقى x power 2 y double dash equals 0. رتبها بس كده نفس الترتيبة اللي هو عايزها، يبقى therefore x power 2 y double dash plus 5xy dash plus 4y equals 0، وهو دوت required to prove. يبقى مش عايز يبقى عندك حساسية من مسائل الايه؟ الإثباتات، امشي معاها واحدة واحدة هتلاقي نفسك وصلت. احنا اما بنمشي في المسألة ونلاقي نفسنا وصلنا للنهاية، اما بمسك الليفت هاند سايد والاقي نفسي وصلت للرايت هاند سايد، اما بمسك الرايت هاند سايد واوصل ليفت هاند سايد، بس واحدة واحدة هتلاقي نفسك عرفت الفكرة بمجرد ما تبص على المسألة. تعال نبص على اللي بعدها. رجع بينا تاني وعايز الفيرست ديريفاتيف،
في number 30 بيقول y equals 2 power x times x plus 1. يبقى ده عايزين نجيب الديريفاتيف ودول product. يبقى dy by dx equals derivative 2 power x. ها برافو. 2 power x ln 2 times التانية اللي هي x plus 1 plus derivative x plus 1 دي هتبقى 1 وهننزل 2 power x. تعالى ناخد 2 power x دي common factor. هيتفضل ln 2 times x plus 1 وهنا plus 1 وسيبها كده ما تعملش فيها حاجة تانية. بسيطة. يلا اللي بعدها. برضه في 31 عايز الفيرست ديريفاتيف وبيقول لي y equals 3x power x power 2 plus 3. عندي مشكلة إن ده variable والpower variable فالمسألة كده هتبقى صعبة فمحتاج أنزل الباور. إيه اللي يخليني أنزل الباور؟ برافو. by taking ln for both terms. آخد ln للطرفين فبقت ln y equals ln 3x power x power 2 plus 3. بدل ما هي times كده أروح مرجعها plus يبقى ln y equals ln 3 plus ln x power 2 plus 3. فبقت ln y equals ln 3 انزل دي تحت يبقى plus x power 2 plus 3 ln x. تعالى بقى نجيب الديريفاتيف للبوث تيرمز ايه with respect to مين to x. فديت هتبقى y dash over y equals derivative الكونستانت بزيرو plus دول اتنين times derivative الأولى to x times التانية ln x plus derivative التانية هتبقى 1 over x وهنا x power 2 plus 3. لسه y dash over y مش هنكتب الزيرو. 2x ln x plus 1 over x times x power 2 بx 1 over x times 3 فبقت 3 over x. أنا عايز إيه؟ أنا عايز dy by dx اللي هي y dash. يبقى تعال نودي الواي دي الناحية الإيه؟ الناحية التانية. يبقى الواي dash أو زي ما هو قال لك dy by dx equals y times 2x ln x plus x plus 3 over x. طب انت ما وزعتهاش ليه؟ انا مش عايز y اصلا، انا عايز اشيل ديت. طب اشيل دي واحط مكانها ايه؟ احط مكانها المسألة. يبقى therefore dy by dx equals 3x power x power 2 plus 3 times 2x ln x plus x plus 3 over x. واقفل على كده وخلاص. اللي بعدها برضو هنا y equals 1 minus 3x والpower variable. يبقى هبقى محتاج انزل الباور يبقى by taking ln for both terms. يبقى ln y خد بالك كده الافكار بتتكرر equals ln 1 minus 3x power cosine x. يبقى ln y equals هنزل الباور cosine x اهي times ln 1 minus 3x. يلا نجيب الديريفاتيف with respect to x. هتبقى ديت y dash over y equals derivative الأولى ايه derivative الكوزاين negative sign x ln 1 minus 3x plus derivative التانية اللي هي هتبقى negative 3 وهنا 1 minus 3x times الأولى اللي هي مين؟ اللي هي كوزاين x. زي ما عملنا في المسألة اللي فاتت أنا عايز y dash فأروح أضرب في y وأروح معوض بقيمتها. يلا ما نضيعش وقت نعوض بقيمتها على طول. يبقى 1 minus 3x power cosine x وافتح براكت minus sin x ln 1 minus 3x plus ننزل ده كمان negative 3 cosine x وهنا 1 minus 3x. حابب تحط النيجاتيف دي هنا، حابب تاخد النيجاتيف بره خالص، حابب تسيبها كده براحتك، مسألتك انت حر تعمل فيها اللي انت عايزه. شوف اللي بعدها في 33 برضو بيقول لي y equals x power e power x وعايز برضو الفيرست ديريفيتيف. برضو by taking ln for both terms يبقى ln y equals ln x power e power x. يبقى therefore ln y equals e power x وهنا ln ايه؟ ln x. يلا نجيب الديريفيتيف with respect to مين؟ to x فتبقى y dash over y equals derivative الأولى هي زي ما هي
ex ln x plus derivative الثانية 1 over x times e power x. يبقى الواي داش هروح عامل تايمز الواي اللي هي x power e power x، وبالمرة اخد ال e power x common factor يتفضل جوه البراكت ln x plus 1 over x. مسائل جميلة وحلوة خالص. المجموعة اللي بعد كده بيقول لي find the value of x at which the tangent of the curve is parallel to x-axis where x greater than 0. في 34 بيقول لي y equals x power 3 ln x. بالبلدي كده هو عايز ايه؟ عايز قيم x. find the value of x يعني عايز قيم x. امتى؟ لما التانجنت يكون parallel للx axis. ايه التانجنت دوت؟ اللي هو الديريفاتيف. لما يبقى dy by dx equal 0 يعني. يعني قصدك تقول ان احنا نجيب الفيرست ديريفاتيف ونساويه بالزيرو ونطلع قيم x؟ هي دي فكرة المسألة. يبقى هبتدي ان انا اجيب ايه؟ dy by dx. يبقى dy by dx equals derivative الاولى 3x power 2 times الثانية ln x plus derivative الثانية 1 over x times الاولى اللي هي x power 3. يبقى dy by dx equals 3x power 2 ln x plus x power 2. جت منين؟ طيرنا x مع x، وهاخد ال x power 2 common factor هتتفضل 3 ln x plus 1، واروح اقول له since ان حضرتك بتقول ان التانجنت parallel to x axis يبقى then dy by dx equal 0. يعني therefore ان اما ال x power 2 equal 0 or 3 ln x plus 1 equal 0. x power 2 equal 0 يعني x equal 0. ده refused. ليه يا مستر؟ عشان هو قال لك فوق ان x greater than ايه؟ 0. طب 3 ln x plus 1 equal 0 يبقى ln x equals، طلع ال 1 بره بالنيجاتيف واعمل divided 3 فبقت negative 1 over 3. لما ln x يبقى equal negative 1 over 3 يبقى ال x equals what؟ مين شاطر؟ برافو، e power negative 1 over 3. يبقى السولوشن set equals e power negative 1 over 3 أو بروز له دي وخلاص. 35 نفس السؤال بس بيقول لي إن ال y المرة دي equals 1 over x power 2 ln x power 2. مش عايزك أول ما تبص على المسألة تروح جايب على طول الفيرست ديريفاتيف، أنا عايزك لو المسألة تتبسط قبل ما تجيب الديريفاتيف بسطها. طب ودي تتبسط إزاي؟ هنا ln x power 2 2 تطلع قدام، وهنا 1 over x power 2 أهرب من الفراكشن دوت وأطلعها فوق بالباور نيجاتيف. يعني أقدر أقول له كده إن ال y equals 2 جبتها قدام x power negative 2 طلعت الباور فوق بالنيجاتيف ln x، فبقت المسألة كده أسهل. يلا نجيب dy by dx. ديريفاتيف الأولى نيجاتيف 4x باور نيجاتيف 3 بننقص مش بنزود بننقص 1 ln x plus 1 over x times 2x باور نيجاتيف 2. يبقى dy by dx equals negative 4x باور نيجاتيف 3 ln x plus 2x باور نيجاتيف 3، لأن برضه ساعة الديفايدد بنعمل ماينس فين؟ للباورز. أقدر آخد ال x باور نيجاتيف 3 دي common factor يبقى dy by dx equals x باور نيجاتيف 3 common factor يبقى نيجاتيف 4 ln x plus 2. برضه أقول له since إن التانجنت parallel للx axis يبقى therefore dy by dx equals 0. يبقى معنى كده هوت إن x باور نيجاتيف 3 equals 0 or negative 4 ln x plus 2 equals 0. طبعا x power negative 3 ديت معناها 1 over x power 3 fraction equals 0. لا ده مستحيل، يبقى ده refused. التانية بقى negative 4 ln x plus 2 equals 0 هطلع دي بره فبقت 4 ln x equals 2، يعني ln x equals 2 over 4 أو simplify بتاعتها 1 over 2 half. يبقى therefore ال x equals e power half. شوف اللي بعدها y equals x power 3 minus 81 ln x. يبقى ال y dash equals 3x power 2 minus 81 times 1 over x يعني over x على طول. هخلي ال y dash بزيرو لأن قال لي إن التانجنت parallel لمين؟ للx axis. يبقى therefore
3x power 2 minus 81 over x equals 0. هعمل multiply x عشان اهرب من الدينومينيتور دوت، فبقت دي 3x power 3 minus 81 equals 0. يعني 3x power 3 equal positive 81. يعني ال x power 3 equals 81 divided 3 equals 27. يبقى ال x cube root ل 27 equals 3 أهو. therefore x equals 3. أو اعمل solution set براحتك. شوف اللي بعدها. برضه في 37 قايل لي إن ال y equals 3 minus x power 2 over 4 plus ln x over 2. عايز أجيب ال y dash. derivative 3 0 ديت تعتبر minus 1 over 4x power 2. لما هعمل الديريفاتيف فبقت 2 times 1 over 4 فبقت half ونقص من الباور 1 x plus ln x over 2 دي برضو تعتبر ln half x. يبقى الديريفاتيف half والفانكشن half x. برضو بيقول لي ان التانجنت parallel x axis يبقى let y dash equal 0 فبقت negative half x plus الهاف دي هتروح مع الهاف دي بقت 1 over x equal 0. عايز اطير كل الدينومينيتور، عايز اطير ال 2 والاكس، يبقى اعمل مسألة اعملها تايمز ايه؟ 2x عشان اخلص من كل الدينومينيتور. فبقت ديت negative x power 2 plus 1 over x times 2x. الاكس هتروح مع الاكس بقت 1 times 2 ب 2 equal 0. وادي الاكس باور 2 عشان هي اللي بالنيجاتيف واديها الناحية التانية يبقى 2 equal x power 2 او اكتبها x power 2 equals 2. يبقى therefore ال x equal positive root 2 أو ال x equals negative root 2. refused. ليه refused؟ علشان هو مديني condition قال لي إن ال x أكبر من 0 يبقى هو ده بس السولوشن بتاعي. x equals root 2. شوف اللي بعدها. في 38 بيقول if x e power negative half y plus y times e power negative x over 2 equals 2. Find dy by dx when x equals 0. هنا دول تايمز يبقى derivative الفيرست derivative الاكس ب 1 second ينزل زي ما هو e power negative half y plus derivative السكند derivative ال e power negative half y أول حاجة هنزل النيجاتيف هاف. خلي بالك إن dy يبقى derivative dy by dx e power negative half y. كل الكلام ده تايمز الفيرست اللي هو تايمز x plus دول تايمز derivative الفيرست يبقى dy by dx والسكند زي ما هي e power negative x over 2 plus derivative السكند هتبقى negative half e power negative x over 2 times ال y equals derivative ال 2 بزيرو. هو عايز ال dy by dx when x بزيرو فمش لازم اقعد افك ده كله ولا اقعد ابسطه، لا تعالى نعوض بالاكس بزيرو فهنبسط الدنيا على طول. يبقى when x equals 0 هنا ده 1 نيوترال اتفضل e power negative half y. الكلام ده كله هيبقى تايمز x والاكس بزيرو يبقى الكلام ده كله طار plus e power negative x over 2 يعني e power 0 dy by dx 0 over اي حاجه بزيرو plus negative half e هعوض بالاكس بزيرو فبقت e power 0 times y equal 0. طبعا سيادتك عارف ان e power 0 ب 1 فيبقى ديت e power negative half y plus dy by dx minus half y equal 0. أنا عايز ال dy by dx يبقى dy by dx equals طلع دي بره تبقى half y بالبوزيتيف طلع دي بره تبقى negative e power negative half y. محتاج أعوض عن قيمة ال y. يا ترى الواي احطها بكام؟ نرجع للمسألة الأصلية خالص نقول له كده اهوت when x equals 0 يبقى دي بزيرو وأكمل الجزء دوت اللي هو y e power 0 equals 2 يعني الواي هتطلع ب 2. تعال نرجع لمسألتنا يبقى dy by dx equals half times 2 ب 1 minus e half times 2 ب 1 وفي نيجاتيف تبقى نيجاتيف 1. حابب تسيبها كده خير وبركة، حابب تكتبها 1 minus 1 over e براحتك برضه. شوف اللي بعدها. في 39 بيقول integration of 9 plus 6x
over x power 2 plus 3x dx. طبعا سعادتك واخد بالك ان ال 9 وال 6 في بينهم common factor اللي هو 3، فتعال نطلع ال 3 common factor بره الانتجريشن خالص. يبقى ادي 3 integration، هنا ال 9 divided 3 ب 3 وال 6 divided 3 ب 2 وانزل ال x. x power 2 plus 3x dx. ايه علاقة النيومينيتور بالدينومينيتور؟ بص كده، x power 2 الديريفاتيف بتاعتها 2x، 3x الديريفاتيف بتاعتها 3، يبقى كل اللي فوق هو الديريفاتيف بتاع اللي تحت. يبقى الإجابة بتاعت ديت 3 ln x power 2 plus 3x. ناسيين حاجة؟ برافو، بلس c. اللي بعدها number 40 the integration of ln x over x ln root x dx equals what؟ أول حاجة يا شباب، الروت اكس دي عباره عن اكس باور هاف، يعني ممكن اكتبها بالشكل دوت. هقول له كده هنا لين اكس وهنا اكس لين اكس باور هاف دي اكس. الباور بيعمل ايه لما يبقى فيه لين؟ بينزل قدام، يبقى ده ايكوالز انتجريشن لين اكس واروح منزل الهاف قدام، هاف اكس لين اكس، كل ده دي اكس. ايه ده؟ ده في لين اكس فوق ولين اكس تحت، يطيروا مع بعض، يبقى بقت المسألة انتجريشن 1 over half x dx. تحت اللي تحت يطلع فوق، يبقى integration of 2 over x dx. ال 2 هنا constant، نطلعها بره الانتجريشن خالص، بقت في الآخر integration dx over x. ده إجابته إيه؟ برافو، ln x. يبقى نزل ال 2 ln absolute x plus c. اللي بعدها Number 41 the integration of 3 over x plus 4 e power negative 2x dx equals what؟ ركز معايا كده اهوت، انا هوزع الانتجريشن فبقت integration 3 over x dx. خلي بالك انا محتاج اللي تحت دوت يبقى الديريفاتيف بتاع الباور، فانا محتاج ده نيجاتيف 2. فايه رأيك ان انا هفك ال4 ديت، هخليها نيجاتيف 2 times نيجاتيف 2 e باور نيجاتيف 2x واروح منزل الدي اكس، وادي علامه الانتجريشن. عندك مشكله كده؟ كل الفكره انا بس كنت محتاج اخلي النيجاتيف 2 قصاد الاي باور نيجاتيف 2. ال 3 هنا كونستنت ممكن تطلع بره. الانتجريشن بتاع 1 اوفر x لين x او لين ابسولوت x ماينس 2. ايه الانتجريشن بتاع نيجاتيف 2 e باور نيجاتيف 2x؟ هيبقى e باور نيجاتيف 2x ها بلس c. سهلة وبسيطة وما فيهاش أي مشكلة. يلا اللي بعدها في 42 بيقول the integration of e power 3 over x plus x ln 3 dx equals what؟ أكيد أنت مصحصح وخدت بالك إن ال e power 3 دوت constant وال ln 3 ده constant، يعني ممكن أكتب المسألة كده، أطلع ال e power 3 بره خالص وبقت integration 1 over x dx plus أطلع ال ln 3 بره عشان constant بقت integration ل x dx. يلا يا حبيبي، ادي ال e باور 3 الانتجريشن بتاع دوت ln x بلس ln 3 الانتجريشن بتاع دوت ازود الباور 1 واعمل ديفايدد الباور الجديد، يبقى تايمز x باور 2 ديفايدد 2 بلس c. سبتها لي كده اوكي، رتبتها لي وظبطت لي منظرها احسن من كده، يبقى كتر خيرك. طب اظبطها ازاي؟ اهو e باور 3 ln absolute x بلس اطلع كل الكونستنت مع بعض اهو ln 3 over 2 x باور 2 بلس c. تعال نشوف اللي بعدها. 43 بتقول the integration of x باور 3 minus 2 over 3 e باور x all dx equals what؟ دي مسألة عبيطة خالص، ايه اللي جابها هنا اصلا؟ تتحل في خطوة واحدة، ازود الباور 1 واعمل ديفايدد الباور الجديد، بقت x باور 4 ديفايدد 4 minus 2 over 3 e باور x هي الانتجريشن بتاعتها 2 over 3 e باور x ها بلس c. ما خدتش ثواني. 44 بتقول the integration of cotan باور 3x dx equals what؟ اهي دي بقى مسألة حلوة، تعال نبص عليها مع بعض بشويش. انا اول حاجة يا شباب ما عنديش انتجريشن لكوتان باور 3، فهحتاج افك ديت. تفكها ازاي يا مستر؟ افكها انتجريشن كوتان باور 2 x تايمز كوتان x dx.
وهحول الكوتان باور 2 لإيه؟ افتكر، برافو، لكوسيك باور 2 اكس ماينس 1. أهو كوسيك باور 2 اكس ماينس 1 كوتان اكس دي اكس. تعال نعمل ديستريبيوت، بقت انتجريشن كوسيك سكوير اكس كوتان اكس ماينس كوتان اكس، كل ده دي اكس. الكوسيك سكوير هو الديريفاتيف بتاع الكوتان بس ناقص نيجاتيف. طب ايه رايك لو انا كتبتها كده نيجاتيف كوسيك سكوير اكس كوتان اكس ماينس، ما عنديش انتجريشن للكوتان، هخليها ايه؟ كوزاين اكس اوفر ساين اكس دي اكس. وهنا كمان نحط دي اكس. دي هنا النيجاتيف لما يكون ده اف داش اكس وده اف اوف اكس، لما يكون ده ديريفاتيف لدوت بعمل ايه؟ بزود الباور 1 واعمل ديفايدد الباور الجديد، فديت هتبقى كوتان باور 2 اكس، كده زودت الباور 1 واعمل ديفايدد الباور الايه؟ الجديد، ماينس لما يكون النيومينيتور الديريفاتيف بتاع الدينومينيتور، يبقى لن الدينومينيتور ساين اكس بلس سي. نظبط المنظر عن كده شويه، يبقى نيجاتيف هاف كوتان باور 2 اكس ماينس لن ابسولوت ساين اكس بلس سي. مسألة جميلة. نشوف اللي بعدها. في number 45 بيقول if the tangent of the curve y equal e power x at point 2, e power 2 intersects x-axis at the point A and y-axis at point B. Find the length of AB. بمنتهى البساطة عشان تبقى فاهم انت هتمشي ازاي، انت معاك كيرف والتنجنت بيقطع الاكس اكسس والواي اكسس، يبقى انت عايز الايكويشن بتاعت التنجنت. الايكويشن بتاعت التنجنت عايزه ايه؟ عايزه سلوب وبوينت. البوينت موجوده اللي هي 2 واي باور ايه؟ 2. طب والسلوب اجيب الديريفاتيف واعوض، يبقى كده جبت ام بتاعتي. التنجنت دوت بيقطع الاكس اكسس عند A والواي اكسس عند B. عايز اجيب اللينس بتاع اي بي، يبقى لازم اجيب الاي لوحدها والبي لوحدها. الاي هي بوينت موجوده على الاكس اكسس، يبقى احط الواي بزيرو في الايكويشن، والبي نقطه موجوده على الواي اكسس، يبقى احط الاكس بزيرو علشان اقدر اجيب نقطه تقاطع مع الواي اكسس. بقى معايا 2 بوينتس، استخدم قانون الديستانس واجيب اي بي. يلا بقى نحلها حته حته. اول حاجه يا مستر، انت معاك الواي ايكوالز اي باور اكس، محتاج تجيب الفيرست ديريفاتيف اللي هو الواي داش. ايه الديريفاتيف بتاع الاي باور اكس؟ هو نفسه اي باور اكس. عايز اجيب الام اللي هو واي داش at البوينت اللي هي 2 واي باور 2، هتبقى ايكوالز اي باور 2. شلت الاكس وحطيت ال 2 بتاعتها. يلا اجيب الايكويشن بتاعت التنجنت بقى. اقول له y minus y1 اللي هي e باور 2 equals m اللي هي e باور 2 x minus x1 اللي هي 2. يلا y minus e باور 2 distribute e باور 2 x minus 2 e باور 2. ادخل كله في ناحيه واحده، الناحيه اللي فيها الاكس ايه؟ بوزيتيف، فبقت دي e باور 2 x. ادخل الواي بالنيجاتيف ماينس واي، ادخل دي بالبوزيتيف، وهنا في واحده بالنيجاتيف. طب نيجاتيف 2 بلس 1 بنيجاتيف 1، يبقى نيجاتيف اي باور 2 equal 0. عندي A belong to x axis، يبقى therefore A دي عبارة عن point و0، يبقى شيل كل y واحط ايه؟ 0، فبقت therefore E باور 2 x minus 0 تتكنسل minus E باور 2 equal 0، يبقى E باور 2 x equals E باور 2. اعمل divided E باور 2 للطرفين، يبقى therefore x equals 1. يبقى therefore ال A عبارة عن 1,0. علشان أجيب ال B belong لل Y axis، يبقى therefore ال B equals 0, y. أشيل كل x أحط 0 وأسيب ال y. 0 times أي حاجة بزيرو، فبقت negative y negative e power 2 equals 0. طلع ال y عشان هي اللي بالنيجاتيف، يبقى therefore ال y equals negative e power 2. فيبقى therefore ال b equals 0 و negative e power 2. ما تجيبهاش ديسمال، سيبها لي كده دلوقتي. فاضل ايه؟ فاضل اجيب ال ab. طب ال ab عبارة عن ايه؟ يلا معايا.
x2 minus x1 يعني 0 minus 1 0 minus 1 ب minus 1 power 2 plus y2 minus y1 power 2 يعني negative e power 2 minus 0 ملهاش لازمة power 2. حط لي دي كلها على الكالكليتر واحسبها لي هتطلع لك 7.456 ايه لينس يونت يا مستر. مسألة من المسائل الحلوة. تعال نشوف 46. في 46 بيقول لي find the two equations of tangent and normal of the curve y equals x power 3 minus 18 ln x at a point lies on it and its x coordinate equal to. تاني عشان اجيب الايكويشن محتاج m ومحتاج point. البوينت مديني الاكس بس، يبقى اول حاجه اجيب الواي. اكتب له كده at x equals 2 therefore الواي 2 power 3 minus 18 ln 2 واوعى تحولها ديسيمال، هتسيبها لي كده الواي equals 8 minus 18 ln 2 لاخر المسألة. البوينت بقت ايه؟ بقت 2 8 minus 18 ln 2. خلي ديت قدامك هنستعملها كمان شوية احنا بنجيب الايكويشن. محتاج ايه كمان؟ محتاج السلوب. السلوب عبارة عن ايه؟ عبارة عن الفيرست ديريفيتيف. الفانكشن هي y equals x power 3 minus 18 ln x. تعال نجيب الفيرست ديريفيتيف اللي هي y داش 3x power 2 minus 18 times 1 over x يعني 18 over x على طول. يبقى ال y داش لما ال x equals 2 equals 3 2 power 2 minus 18 over 2 equals دي 2 power 2 4 4 times 3 ب 12 18 divided 2 ب 9 يبقى الام كده يا باشمهندس ب 3. محتاج اجيب ايه؟ محتاج اجيب الايكويشن بتاعت التانجنت والنورمال. هجيب التانجنت الاول اهو equation of tangent. يلا y minus y1 اللي هي البوينت ديت اللي هي 8 plus 18 ln 2 اللي هي مستر عملتها بلس علشان الماينس بتخش على الاثنين equals الام اللي هي 3 x minus x1 اللي هي minus كام؟ minus 2. تعال نوزع ونبسط الدنيا عن كده شويه. هوزع ال 3 يبقى 3x 3 times negative 2 بنيجاتيف 6. ادخل الواي يبقى minus y. ادخل النيجاتيف 8 يبقى بلس 8. ادخل ال 18 تبقى نيجاتيف 18 وادي اللي انتو زي ما هي equal 0. تعال نظبط عن كده. ادي 3x ادي minus y minus 6 و 8 يتلموا مع بعض تبقى بلس 2 ودي سيبها لي minus 18 ln 2 equal 0. حابب تسيبها كده اوكي، حابب تلم ال 2 والماينس 18 لين 2 وتطلع ديسيمال مفيش مشكله، بس تبقى بعد الخطوه دي. انا هسيبها كده. فاضل ايه؟ فاضل اجيب الايكويشن اوف نورمال. برضو نفس القصه y minus 8 plus 18 لين 2 equals. عايز اجيب بقى السلوب. بنشقلب ونغير الساين يبقى نيجاتيف 1 over 3 x minus 2. هعمل تايمز 3 عشان اطير الدينومينيتور فبقت دي 3y 8 باي 3 24 بلس 18 تايمز 3 54 لين 2 equals نيجاتيف 1 تايمز x بنيجاتيف x لما تخش جوه تبقى بلس x. نيجاتيف 1 تايمز نيجاتيف 2 ببوزيتيف 2 لما تخش جوه تبقى تخش بنيجاتيف 2 equal 0. يلا نرتب المنظر عن كده. ادي الاكس ادي بلس 3y minus 24 وماينس 2 بماينس 26 وانزل دي زي ما هي يبقى بلس 54 لن 2 equal 0. ديت كده الايكويشن بتاعت مين؟ النورمال. برضو لو حابب تحط دول على الكالكوليتر تصلحهم ديسيمال برضو براحتك مفيش مشكله. تعال نشوف 47. في 47 بيقول if the slope of the tangent at any point x, y on the curve of the function f is inversely proportional to x and the slope of the tangent equals 2 when x equals 4 and y equals 2. Find y in terms of x. هو هنا بيقول ايه؟ بيقول لي ان السلوب of the tangent يعني الواي داش inversely proportional يعني ايه؟ يعني 1 over proportional مع مين؟ x يبقى 1 over x. كنا بنشيل علامة الفاريز ونحط
y dash equals constant k over x. خلي بالك هنا ال k greater than 0 لازم. بيكمل بيقول إن ال y dash equals 2 عند مين؟ عند ال x ب 4 وال y ب 2. يعني أنا عشان أقدر أجيب الكونستنت دوت تعال نعوض، أشيل ال y dash أحط 2 equals k over x بكام؟ ب 4. يبقى أنا كده جبت الكونستنت، جبت ال k 2 by 4 equals كام؟ equals 8. فبقت المسألة عندي y dash equals 8 over x. طب عايز اجيب الواي، يبقى اروح عامل انتجريشن لمين؟ للطرفين. فبقت y equals 8 1 over x بلن x ابسولوت طبعا بلس c. البوينت عندي بكام؟ ب 4 و 2، يعني اقدر اشيل الواي احط 2 equals 8 لن 4 بلس c. يعني اقدر اقول له ان c بقت equals 2 minus 8 لن 4. يبقى ساعتها ال y بقت عبارة عن 8 لن absolute x بلس السي اللي انا لسه جبتها اللي هي بلس 2 minus 8 لن 4. انت كده جبت ايه يا مستر؟ انا كده جبت المطلوب، جبت ال y in terms of x. مسائل جميلة في الاخر ديت. تعالى نشوف اللي بعدها. في 48 بيقول لي find the value of x to the nearest 2 decimal. يبقى هو هنا بيقول لي طلعها بالديسمال ويعمل approximation at which the tangent of the curve y equals 1 over x power 2 ln x power 2 is parallel to x axis. أول حاجة هعملها هظبط الواي، أقول له كده الواي equals، هنزل الباور 2 مش هخلي fraction، يبقى x power negative 2 ln absolute x. انت ليه حطيت absolute؟ لأن الباور 2 كان بيحافظ عليها دايما بوزيتيف، فأنا عايز أخليها بوزيتيف. طيب عايز بيتكلم على التانجنت يبقى بيتكلم على الفيرست ديريفاتيف، يبقى y داش. عندي اتنين فانكشن، اجيب ايه؟ ديريفاتيف الاولى يبقى نيجاتيف 4x باور نيجاتيف 3 تايمز الثانيه لن ابسولوت x بلس ديريفاتيف الثانيه اللي هي 1 اوفر x تايمز الاولى اللي هي 2x باور نيجاتيف 2. لم دنيتك عن كده شويه، يبقى y داش equals نيجاتيف 4x باور نيجاتيف 3 لن ابسولوت x بلس هنزل ال 2 x power negative 2 divided x يبقى x power negative 3. ساعة الديفايدد minus للباور minus 2 minus 1 ب minus 3. بيقول لي إن التانجنت ده بماله؟ قال لي parallel للx axis، يعني السلوب بكام؟ بزيرو، يعني كده هوت y dash equal 0. تعال نساوي الكلام ده نحطه بزيرو. هاخد الx power negative 3 common factor، يتفضل negative 4 ln absolute x plus 2. الكلام ده كله equal كام؟ 0. كده أنا عندي احتمال من الاتنين، إما ال x power negative 3 equal 0، طبعا دي refused زي اللي فاتت، كان في مسألة برضو قبلها كده. ليه؟ عشان هتبقى 1 over x power 3 وما ينفعش في الدينومينيتور يبقى حاجة بزيرو. or negative 4 ln absolute x plus 2 equal 0. تعال نطلع دي بره، يبقى 2 equals 4 ln absolute x. تعالى نعمل ايه؟ نمشي ال 4 الناحية التانية، يبقى ln absolute x equals 2 over 4 اللي هي مين؟ اللي هي half. طب ln absolute x equal half يبقى ليها احتمالين، ايه هما؟ ان اما ال x equals e power positive half or ال x equals e power negative half. بس هو عايز الإجابة بالإيه؟ بالديسيمال. طلع دي ديسيمال وطلع دي ديسيمال، دي هتطلع approximately equals 1.65 وديت negative 1.65. هي كانت طالعة 649 بالكالكليتر، بس ال 9 سترونج هتخليها 6 ايه؟ 5. مسألة حلوة. مع نهاية 48 كده يبقى احنا خلصنا الريفيجن على يونت 2، حلينا كل مسائل الجنرال اكسرسايز. اكيد انا واثق فيك كنت بتحل معايا خطوة بخطوة، وكنت كمان بتطلع الاجابات قبل مني. اتمنى لك كل خير، اشوفك الحلقة الجاية مع يونت 3. من فضلك راجع كويس واستناني في الحلقة الجاية. الى اللقاء.